السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا غاية يا رب العالمين. اليوم جيتكم بحلوه سهلة مهله خفيفة اقتصادية، مكوناتها جد جد اقتصادية. ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها. ما تنسونيش بزر الاشتراك والاعجاب بالفيديو اذا عجبكم. نبدو بسم الله. نبدو بسم الله. عندنا حبه بيض، عندنا كاس تاع لاتاي تاع السكر، هذا الكاس نفس الكاس تاع لاتاي، ندربوهم مع بعض. عندنا هنايا مغرف صغيرة لافاني، نخلطوا السكر مع ديك الحبة تاع البيض حتى يذوب لنا. بعدها نضيفوا نفس الكمية اللي ضفناها سكر ونضيفوها زيت، نخلطوهم مع بعض. دروك في هذه المرحلة انا راح نبدا نضيف الفرينة غير بشوية هكا. انا راح نقسم العجينة، انا هكا كما قلت لكم راح نقسم العجينة تاعي. هنايا درت الجزء الاول تاع الفرينة، عندي رشه تاع ملح، وعندي كيس خميره كيميائية وزن 10 غرام. نخلطهم، راح نقسم صاي. هنا قسمنا الخليط تاعنا على زوج. هنا كي قسمتها على اثنين، واحدة درت لها مغرف كاكاو كبيرة والاخرى زدت لها مغرف فرينه حتى صبحت تولي عندنا طرية، لازم ما توليش عندنا يابسة. دروك راح نشكلهم على كرات، على شكل كرات. بهذه الطريقة ما ديروش العجينة يابسة. شوفوا انا كيفاش راها طرية عندي. اما لكن هادو الكرات اللي درنا فيهم مغرف كاكاو نديروهم في noix de coco، وهذوك البويدين نخلوهم من بعد نزينوهم. هاي هذه هي حلوتنا في النتيجة النهائية. تجي ما شاء الله طرية. بالنسبة لمكوناتها تجي شابه بزاف. هذه اللي درنا لها كاكاو، وهذه درت لها noix de coco. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.